السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي أحباب، أهلا بكم مع أحمد صالح وبحكاية شغف وباستكمال سلسلة الشروحات المقدمة بعنوان المونتاج الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير بنسخة 2022. وصلنا مع حضراتكم اليوم إلى أهم عنصر رئيسي نتعامل معه كتير بضمن مونتاج فيديوهاتنا يلي هو موضوع النصوص. فكيفية عرض النص أو دخول وخروج النص أو التأثيرات الانتقالية من نص إلى آخر، هذا رح يكون محور لقائي مع حضراتكم اليوم، ورح أقدم لكم أيضا مجموعة انتقالات رهيبة وجميلة كهدية مقدمة لكم في هذا اللقاء. ابتداء يا أصدقاء، الفيديو يلي رح نتكلم عنه على سبيل المثال هذا المشهد يلي رح أضع عليه النصوص. باللحظة يلي رح أضع عليها النص محتاج يكون في عندي منطقة عزل ما بين النص وما بين الخلفية. أفترض فقط الموضوع بهذا المثال وليس هو قاعدة عامة بكل فيديوهاتك، لكن منطقة العزل كتير نحن بنشوفها بأغلب الفيديوهات، إما أن تكون عبارة عن طبقة متدرجة وشفافة بلون معين، أو أنك تعمل بلور كتأثير للفيديو. وبما أن كلامنا اليوم عن التأثيرات والماتريال والانتقالات اللي بتكون من ضمن البرنامج، فرح نتعلم كيف نعمل تأثير البلور على الفيديو لحتى يبرز معنا النص اللي رح نتكلم عنه وناخذ درسنا الكامل عنه. خلني أسحب المشيرة إلى بداية المشهد وبنتوجه إلى قائمة الإفكتس أو تبويب الإفكتس اللي هي التأثيرات. طبعا نحن رح نشوف مجموعات متكاملة، وفي عندي بالفيديو إفكتس بهذا المكان في عندي شيء اسمه بلور اند شاربن. بجي بختارها وبنقر عليها وبنختار الجايسن بلور، بنقر مع السحب واسقطها بأعلى الفيديو، وبنلاحظ بنافذة الإفكت كنترولز بإمكاني الآن أبدأ بالتحكم فيها بطريقة جميلة. والقيمة الابتدائية هي قيمة 0. هذه القيمة لو نقرت وسحبت لليمين بنلاحظ أنه أصبحت الشاشة أكثر تموه، ولو عندنا نص على الشاشة لبرز معنا النص بشكل أقوى من عناصر الفيديو بحد ذاته. هذا الموضوع لما رح تبدأ أنت بعرض النص أعمل تأثير البلور، وبإمكاني أن أعمل كيف فريمات وأظهر وأخفي ويكون الموضوع جميل للغاية. أفترض على سبيل المثال خلينا نختار وليكن هذه القيمة يلي هي 45. لحتى نبدأ بكتابة أي نص بنقر على مفتاح التي أو اختصارا تي من الكيبورد، أو بنقر على هذا المفتاح بشريط الأدوات اللي هو التايب تول اللي هو أداة الكتابة. بإمكانك تتوجه أيضا إلى قائمة الجرافيكس عشان يكون في عندك كامل أدوات الجرافيكس موجودة. بحال أنك انتقلت إلى تبويب الجرافيكس وما ظهرت اللوحة الخاصة بالأوامر الخاصة بعناصر الجرافيكس، بنتوجه إلى قائمة ويندو وإلى ورك سبيس، إما بنعمل ريزيت بمعنى إعادة ضبط لكل أوامر هذه اللوحة، أو توجه إلى الويندو مباشرة وعندنا Essential Graphics بنقوم بإظهار اللوحة اللي نحن محتاجينها. وفي تبويب الإيديت كل شيء نحتاجه للنصوص. فيا أحباب القلب خلني أشتغل على الشكل التالي. بنقل لمرة واحدة على الشاشة لحتى تظهر معي كل العناصر الخاصة بتنسيقات النصوص. أبدأ على سبيل المثال وبكتب كورس أدوبي بريمير. تمام، بجي بختار المحاذاة الأفقية والعمودية وبنغير نوع الخط وبنختار خط معين. أنا كنت مجهز هذا الخط عشان نبدأ بتنسيقه. بإمكانك تكبر وتصغر، ما عندك أي مشكلة بالموضوع. بداية النص، هذا النص يلي ظهر معنا، فلو نشغل ونشوف حركة النص الآن على الشاشة هو بمعزل عن الشاشة ووضعه بيكون بدقة أكثر. الآن الموضوع كيف ممكن أنا أبدأ بتركيب التأثيرات اللي هي تأثير الدخول وتأثير الخروج للنص، لكن رح نتعلم بداية كيف نركب هذه التأثيرات من داخل برنامج أدوبي بريمير. ونحن محددين على النص بنتوجه إلى تبويب الإفكت هي التأثيرات، ورح نشوف إنه في عندي شيء اسمه هون انتقالات الفيديو. انتقالات الفيديو لما أفتحهم بشوف في عندي مجموعة تبويبات أو مجموعة. طبعا تأثيرات الفيلم إمباكت هي الهدية اللي رح أقدم لكم إياها اليوم، رح نتركها إلى آخر شيء. أنت رح تشوف في عندك يعني جروبات أو مجلدات أو مجموعات افتراضية 3D موشن، ديسولف وغيرها من هذه المجموعات، الوايب والزوم وغيرها. طيب الآن نحن كيف ممكن نحن نتعامل مع هذه الحركات ونضعها على النص؟
خليني أكبر شوي المساحة على التايم لاين وبسحب النص على هذا المكان، ونبدأ نختار على سبيل المثال 3D موشن. فبتلاقي إنه في عندك تأثيرين، بجي بنكر على التأثير وبسحبه إلى بداية النص. خلينا نشغل ونشوف. هذا النص تحرك معنا بشكل 3D. تمام. بنفس الوقت انت هذا التأثير تضعه في البداية او بالنهاية. بجي بنكر على النهاية ونشوف كيف رح يكون خروج النص. تمام بهذا الشكل. نعيد مرة تانية بهذا الشكل. تمام. بإمكانك تحدد هذه المنطقة الخاصة بالتأثير وأضغط على مفتاح الديليت لإزالته، وبإمكانك أنك تختار تأثير آخر. تمام. حتى ما تضلك أنك تحذف تأثير وتضيف واحد جديد، لحتى تعتمد على شيء يكون مناسب لمونتاج الفيديو اللي انت شغال عليه. فقط أنك تنكر وتسحب فوق التأثير السابق فيتم استبداله مباشرة. نحن تعلمنا أنه في عندي مجموعات للتأثيرات. أنت الآن فيك تجرب على 100 مهلك لتطلع بأفضل تأثير. الآن أنا كيف ممكن أعمل تركيبة لجمل بحد بعضها وأقوم بضبطها وتنسيقها ووضع التأثيرات الانتقالية ما بين هذه النصوص، لحتى ما تضل أنك تضيف كل نص، يعني تاخذ حرف التي أو أداة التي وتضيف نص جديد بمدة زمنية معينة على التايم لاين والنص الثالث والرابع والخامس. القاعدة رح تكون هي على الشكل التالي. بمعنى، خليني أنا أصغر شوي. الآن أول شيء تكتب أول جملة وبتقوم بتنسيقها بشكل كامل. نكتب أول جملة وأول نص وبنقوم بتنسيقه بشكل كامل. الآن بنرجع نص للبداية. تمام. الآن المدة الزمنية نوعا ما هي معقولة لعرض النص على الشاشة بمقدار 3 ثانية. فنحن الآن عند 0 ثانية بنكر مع السحب. تمام. لحد 3 ثانية تقريبا. بنشوف العداد هون، نحن عند 3 ثانية. باخذ مفتاح السي من الكيبورد أداة القطع وبنكر لي مرة واحدة. تمام. اخذ حرف الفي، بنحدد النص التالي وبنبدا بكتابه الجمله الثانيه. بختار كنترول زائد اي ونبدا بكتابه الجمله التاليه. مثلا في حكايه شغف، ونرجع نختار توسيط افقي وتوسيط عمودي بنفس الشكل تماما. نفس المبدا برجع بنكر مع السحب او اني بشغل لعند 6 ثانيه. تمام. هذه 6 ثانية تقريبا. باخذ حرف السين وبعمل عملية قطع وباخذ حرف الفي ومنحدد الجزء الآخر لطبقة النص وبعمل دبل كليك وأبدأ بالتعديل مثلا مع المدرب. تمام. خلني اختار كمان أداة التحديد وبنختار توسيط أفقي وعمودي. تمام. مع المدرب وبنسحب إلى 3 ثانية لعند 9 تقريبا. هذه 9. بختار حرف السين. تمام. القطع وباخذ حرف الفي بعد المنة. تمام. خلني أنا أسحب اليمين شوي أو أصغر شوي. كمان بجي بحدد الجزء المتبقي من النص وببدأ بكتابة أحمد صالح. تمام. برجع بنفس المبدأ. بنختار إذا كان في عندي خلل بالمحاذاة لأن عدد الأحرف بيلعب دور. تمام. بهذا الشكل. كمان برجع بنكر مع السحب لعند 12 ثانية تقريبا. هذه 12 ثانية تقريبا. باخذ السين وبعمل قطع وحرف الفي وبحذف ما تبقى. ممتاز وجميل جدا جدا. إذا أنا في عندي هذه النصوص. الآن نحن لو شغلنا عندي هذه النصوص كورس أدوبي بريمير في حكاية شغف. النصوص حتى بالمدة الزمنية هي متساوية مع المدرب أحمد صالح. بس يلي انتهينا. أنا محتاج الآن الفيديو يرجع إلى طبيعته. تمام. لكن قبل ما نتكلم عن موضوع الفيديو أو اللي هو بالخلفية، فكيف نحن ممكن نضبط التأثيرات الانتقالية للنصوص بأسرع طريقة. طيب الآن هذه التأثيرات اتفقنا عليها. أي تأثير سواء كان من ضمن مجموعة الإفكتس، يعني هي من مكتبة التأثيرات الخاصة في أدوبي بريمير، أو أنت قمت بتنزيل أي تأثيرات إضافية. أفترض على سبيل المثال رح نختار يعني زوم مثلا. تمام. ممكن نزل على تأثير الزوم وبنكر مع السحب. رح نشوف هذا تأثير الزوم الموجود. بختار كنترول زائد زد. تمام. وبنرجع بنشوف تأثيرات تانية لوضع التأثير ما بين النصين. يكفي النقر والسحب عليه إلى ضمن النصين. رح يشوف أنه كيفية الانتقال. تمام. بشكل جدا جميل للنصوص. تمام. طبعا الأمر المتعلق بالمدة الزمنية للانتقال يكفي النقر عليه لمرة واحدة. راح نشوف هذه المشيرة اللي ظهرت. بنكر مع السحب عشان أنا أوسع، ويمكن أن نقرأ على التأثير نفسه. تمام. بحيث أنه يأخذ مساحة أكبر مثلا من النص السابق أو مساحة أكبر من النص اللاحق. أنت بتتحكم بهذا الموضوع حسب كل تأثير على كيفك، فما عندك أي مشكلة بهذا الموضوع إطلاقا. الآن لو أخذنا على سبيل المثال سلايد، بنختار أي تأثير ونبدأ بالعمل ونشوف جمالية التأثير. وليكن معنا أيضا بهذا الشكل. أيضا في عندي على سبيل المثال تأثيرات وليكن. تمام. خلنا نبدل ونشوف
ممتاز وجميل جدا. شوف هذا التأثير. طيب افترض الآن أنه أنا بدي أجعل الانتقال ما بين هذه التأثيرات هو انتقال واحد بهذه الجمالية، لكن في البداية أعمل فيد وبالنهاية أعمل فيد، يعني فيد إن وفيد أوت بالبداية والنهاية، أما الانتقالات ما بين النصوص تكون بتأثير معين. هذا التأثير ناسبني أفترض على كل النصوص. لحتى أنا ما أفضل أنقر وأسحب بهذا الشكل، لاحظ معي أنقر وأسحب على كل التأثيرات أو على كل النصوص، في طريقة أسرع من هيك كيف أنا ممكن أعمل هذا التأثير ديفولت، يعني أجعل هذا التأثير هو تأثير افتراضي وأطبقه على مجموعة نصوص محددة بخلال اختصار لوحة المفاتيح. أول شيء كيف نجعل هذا التأثير ديفولت، بننقر عليه بمفتاح الماوس الأيمن وبنختار Set Selected as Default Transition، يعني اجعل هذا التأثير المحدد افتراضي. بس فقط أني أنا بختار هذا المفتاح، بمعنى هذا التأثير أصبح تأثير افتراضي. نجي الآن نحن بنحدد إيش كل الجمل أو كل النصوص اللي أنا محتاج أضيف عليها تأثير نفسه، وبضغط اختصار من لوحة المفاتيح على كنترول زائد دي، فمنلاحظ أنه تم نشر هذا التأثير على كل المواضع اللي ممكن أنا أضع فيها التأثير. كنترول زائد زد، أفترض أنه أنا محدد معي فقط يعني نص واحد، لو اخترت كنترول زائد دي هو راح يختاره فقط وين بالنهاية. كنترول زد، هذا النص لو كان معزول تماما واخترت كنترول زائد دي راح يضيف التأثير في البداية وبالنهاية. أنا فقط حبيت أني أتكلم أنه كيف أو ما هي المواضع اللي بينضاف فيها التأثير الافتراضي، فبنحدد على الكل وبختار كنترول زائد دي، وهذا التأثير الجميل للانتقالات ما بين النصوص. لأنه نحتاج نعمل تأثير الفيد في البداية، فيد إن وفيد أوت بالبداية والنهاية، فلهيك نحن نقوم بعملية الاستبدال فقط لا غير. نجي إلى الديسولف وبنختار على سبيل المثال عندي أول خيار بجي بستبدل البداية ونستبدل النهاية. خلنا نشغل ونشوف كيف صار معنا التأثير. هذا تأثير طبعا البداية، أما هذه الانتقالات تكون ضمن النصوص بالفيديو بهذا الشكل، وبس الانتهاء بيعمل فيد اوت. الآن باللحظة يلي بينتهي فيها عرض النصوص محتاج يرجع الفيديو إلى وضعه الطبيعي، ولكن عندي بهذه النقطة بجي بحدد على الفيديو ومنضيف الكي فريم على الجايسن بلور اللي هي خاصة بوضع الشفافية والتمويه والضبابية على الفيديو، ومنحرك شوي عند انتهاء النص نرجع منضيف كي فريم آخر وبنقر على سهم الإرجاع لترجع إلى القيمة الافتراضية. فالآن نحن لو شغلنا بعد ما ينتهي معنا النص، خلني أعيد مرة تانية، راح يرجع معنا الفيديو بشكل جدا جميل بدقته الطبيعية. طيب نرجع نشغل مرة تانية وبنشوف الحركات كاملة مع الجايسن بلور لموضوع ضبابية بالخلفية. راح نشوف في شيء جميل فعلا لكيفية انتقالات النصوص. الآن يا أصدقائي بعد ما قمنا بهذا العمل راح نبدأ باستعراض المكتبة اللي راح أقدم لكم إياها إن شاء الله، هي مكتبة الفيلم إمباكت. طبعا أنت بتقوم بتحميلها من رابط خاص على جوجل درايف وبتحصل على هذا الملف، بتقوم بتثبيته بتثبيت جدا عادي، ما هو مطلوب منك أي شيء إطلاقا. نعطي يس تمام، وبعطي تثبيت عادي ما في أي شيء، وأنت مسكر برنامج الأدوبي بريمير. بعدها بتفتح برنامج أدوبي بريمير، حتشوف أن في توبيب الانتقالات الخاصة بالفيديو أنت حصلت على مجموعات الفيلم إمباكت. الآن خلينا نزيل التأثيرات اللي نحن وضعناها تمام، ومنضيف تأثيرات الفيلم إمباكت ونشوف جماليته وفرقه حتى عن التأثيرات العادية. تطبيبات صراحة فيها مجموعات رائعة جدا جدا. خلني أختار على سبيل المثال أول تأثير ونجربه نشوف إذا كان يصلح أن يكون تأثير بداية. نرجع مرة تانية تمام. إذا حبيت تطول المدة الزمنية فقط انقر مع السحب عشان نطول المدة الزمنية بهذا الشكل الجميل يا أصدقاء. أفترض أن هذا التأثير راح يكون معي في البداية وبالنهاية. كمان نرجع منزيد المدة الزمنية عند نهاية استعراض النصوص بالكامل تمام. نشوف عملية عكسية. الآن التأثيرات اللي أنا محتاج أني أضيفها ما بين النصوص بنفس المبدأ. إذا بتحب أنك تضيف أي تأثير يكون عندك يا ديفولت، فبعد ما تجرب وتشوف تأثير معين مناسب ممكن أنك تنقر عليه وتاخده ديفولت. نشوف هذا الارتجاج جميل جدا جدا. طيب فينا نجرب كمان عائلة تانية تمام. تأثيرات البلور جميلة، خلنا نشغل ونشوف تمام ممتاز جميل.
طيب ممكن نشوف كمان تأثيرات تانية، وليكن تأثيرات جميلة جدا جدا، هي عبارة فقط موجودة يعني بملف واحد انت بتضيفه وبتنزل معك بقائمة التأثيرات الانتقالية للفيديوهات طبعا والنصوص والصوريات بنفس الشيء، لكن نحن كون كلامنا ودرسنا اليوم عن النصوص فعم نطبقها فقط على ايش؟ على النصوص. افترض الآن هذا التأثير هو يلي يناسبني أكثر شيء حتى يكون معي كتأثير انتقال ما بين النصوص الداخلية. أنقر باليمين وبجعل منه ايش؟ هو أن يكون ديفولت. الآن بنحدد وبختار كنترول زائد دي فتم نشره على الكل. طيب الآن إذا حبيت أنك تغير البداية والنهاية نفس المبدأ، تختار تأثير مختلف عن البداية والنهاية. عندي مثلا هذا التأثير ممكن يكون تأثير جميل للبداية ونهاية عرض النصوص. الآن خلنا نشغل ونشوف. يتم الانتقال كتأثير دخول، وما تبقى من تأثيرات انتقالية بالنصوص هي تأثيرات متشابهة ما بين كل نص وآخر، ولما راح ينتهي بنفس تأثير البداية بالضبط. وطبعا عند نهاية آخر نص راح نرجع الفيديو بوضعه الطبيعي، فقبل ما ينتهي النص معنا مثلا نرجع بنضيف الكي فريم وبنسحب للأمام شوي بعد خروج النص كامل، بضيف كي فريم آخر وبرجع القيمة إلى الوضع الديفولت والافتراضي، فرح يكون معنا الشيء جميل لعرض النص مع الفيديو. هذا باختصار يعني كانت مقدمة وشرح مبسط عن كيفية التعامل مع التأثيرات الموجودة في قائمة الإفكتس في ضمن برنامج أدوبي بريمير وضمن المكتبة الخاصة في أدوبي بريمير. شو ممكن نستفاد من تأثيرات انتقالية؟ طبعا الشرح يطول وفينا نقول الحركات يمكن تخصيصها بأشياء مذهلة لا يسعني ذكرها بهذا اللقاء، لكن بالأيام الجاي إن شاء الله تعالى رح ناخد شروحات وتطبيقات عملية أكثر فاعلية والاستفادة من كل الماتريال الموجودة ضمن برنامج أو مكتبة أدوبي بريمير مشان نطلع أفضل المخرجات لعرض النصوص والصوريات والفيديوهات لنحصل على مونتاج احترافي في هذا البرنامج الجميل. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لكم شيء جميل والنافع، ولا يكفيكم كالمعتاد فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم، وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.